الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. هذا الدرس 11 في الرقية، ونتحدث عن السحر الرمزي أو الذي يعمل عن بعد. فبدأنا بطريقة استعمال الرموز لفك الرموز، وهذه الطريقة جعلتنا في مشكل أن العلماء والأئمة كثيرا منهم لما يسمعون بهذا الأمر فيتعجبون وينكرون ويقولون هذا ليس من الرقية بل هو السحر، لأن السحرة هم الذين يعملون العقد ويستعملون الصور وكل شيء. ونحن فعلا كنا نتتبع ما يعمله السحرة حتى نأتي بمثل تلك الأمور فنجعلها في الماء المرقي لإبطال السحر، ولكن لا يمكن أن نتتبع كل واحد ونفسر له وأن يقتنع بهذا الأمر. فصارت لنا مشكلة. وفي تلك الأوقات لقيت واحد يعالج، وهو في جزيرة موريس، وهو يعالج باستخراج السحر أصلا. وذهبت معه مرة إلى شاطئ البحر، وقال لي هذا المريض عمل له السحر في الماء في شاطئ البحر في هذا المكان. وأخذ يحفر، وتعرفون قريب من البحر لما تحفرون التراب فيظهر الماء بسرعة لأنه على جانب البحر. صار يحفر ويقرأ ويحفر ويقرأ ويحفر ويقرأ حتى أخرج كرة من ذلك التراب، كرة من الشمع. وأخذنا الكرة ورجعنا إلى البيت، سفر ومشي وفتحنا هذه الكرة من الشمع، فكان فيها خنشة من البلاستيك، وداخل الخنشة فيه ورقة وفيه أسماء السحرة واسم المسحور والعمل الذي فعل له والطلاسم. وقال لي أرأيت؟ قلت هو فرحان أنه نجح ويبين نجحه لأن هذا المريض، وذهبنا للبحر واستخرجنا سحر وفيه اسمه وجدناه. والطريقة أنه لما حفر الحقيقة هو بالقراءة وبالدعاء، بالقراءة وبالدعاء حتى خرج السحر من ذلك المكان. أما أصلا هو ليس في ذلك المكان بالتحديد، لأن الشاطئ البحر كبير، كيف تجد المكان؟ فهو فقط يحفر ويقرأ يقرأ يقرأ حتى الله تعالى يأتي به إلى ذلك المكان فيخرج. ما شاء الله. فقلت ما شاء الله. فقال لي كيفية هذه الطريقة: كل ليلة تقرأ يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك إلى آخره، 99 اسم 11 مرة. 11 مرة، نعم. ثم تقرأ يا عليم علمني، وكلمات أخرى مثل هذه عليم علمني وكذا اكشف لي، وكذلك قال لي 1000 مرة. قلت له 1000 مرة لكل مريض؟ قال نعم لكل مريض. قلت سبحان الله، ولكن كم تعالج أنت من مريض في الأسبوع؟ قال لي 2 أو 3. قلت ومنذ كم تعمل هذه الطريقة؟ قال منذ 10 سنوات. قلت له وكم من واحد علمته هذه الطريقة؟ قال ولا واحد. قلت هذه طريقة صعبة جدا، يحتاج وقت، ساعات وساعات وساعات لكل مريض حتى تمشي وتستخرج سحره. هذا صعب جدا. وكيف السحرة يسحرون الناس بالعشرات في كل يوم، فلا يمكن. ومن سيتعلم ومن سيتبع هذه الطريقة؟ قال ولكن هي السنة، استخراج السحر بنفسه من مكانه. قلت ما شاء الله، هنيئا لك بالسنة، أما أنا ليس لي استعداد، ونحن نعالج الناس بالعشرات وبالمئات، لا يمكن هذا. ونحن نريد أن نكون الرقات بالعشرات وبالمئات، لأن السحرة آلاف ويحتاج من يتعلم ويحتاج الناس أن يتعالجوا. فكيف لو تمشي إلى البحر؟ مريض واحد لو عنده سحر في البحر وسحر في القبر وسحر في الجبل، فأنت كم تبقى تلف وتمشي في كل مكان حتى تستخرج سحر مريض واحد؟ فما بالك لو يأتيك 10 مرضى في اليوم، لا يمكن.
فحتى أبين لكم صعوبة يعني استخراج هذا السحر. فلما وقع لنا المشكل والصد من عدد من العلماء والأئمة حتى صارت يعني لا يمكن أن نواصل بهذا الترتيب، ففكرت وفكرنا كيف ما هو الحل. فقلبنا كل الرموز إلى آيات، يعني في كل رمز نبحث عن آية فنعوض ذلك الرمز بتلك الآية. مثلا إذا كان سحر القبور فنأخذ الآية: أو من كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها، فنجعلها في الماء المرقي. الماء هو مرقي أصلا بآيات الرقية بال20 دقيقة من القراءة، ونضيف في هذه الآية سورة الأنعام الآية 122 إما بالقراءة نقرأها 11 مرة أو بالكتابة ثم نمحوها في الماء. فلما نكتب مرة واحدة أو نقرأها 11 مرة، لأن الكتابة فيه يعني فيه مادة، يعني فيه مادة الحبر. أما القراءة فهي فقط موجات، فالمادة هي أقوى من الطاقة، أقوى من الموجات. ولهذا إذا كانت الكتابة فتكتب مرة، وإذا كانت القراءة تقرأ 11 مرة. وهكذا بحثنا في كل نوع من السحر عن آية تناسب لإزالة ذلك السحر. فأعطيكم مثل، يعني مثلا أول مرة وصلنا إلى ساحل العاج كوت ديفوار من أجل الرقية، فكان عدد من المرضى يرون السمك في المنام، ومنهم من يرى السمك حي، ومنهم من يراه جيفة، ومنهم من يراه مشوي، ومنهم من يراه مطبوخ، ومنهم من يراه مجفف. فهذه الأنواع، فتساءلنا ما هذا السحر، ما هذا الشيء الذي يراه هؤلاء المرضى. فبحثنا ووجدنا أن السحرة عندهم طريقة في السحر، أنهم يجعلون السحر في الصنارة، ثم يجعلون الصنارة في الماء وينتظرون حتى تأتي سمكة تأكله، ثم يطلقون السمكة في الماء، فذهبت السمكة وسحرك في بطنها. فكيف تجدها؟ كيف تجدها والسمكة ذهبت في الماء؟ فأنت ترى في المنام سمكتك إما هي حية تسبح، أو هي ماتت جيفة، أو هي مشوية، أو هي مجففة. هذا مآلها. فأين هي وكيف تجده؟ وبعد هذا انتقلنا إلى جزيرة الريونيون في المحيط الهندي، وكان الناس يرون القرش في المنام، يعني أن سمكتك أكلها قرش، فالآن عليك أن تبحث عن القرش وليس عن السمكة. فكيف نفعل؟ فنأخذ الآية: فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون، ونضيفها في الماء ويغتسل بها المريض فيذهب السحر، ولا تحتاج أن تبحث عن السمكة ولا عن القبر ولا عن البئر ولا عن العقد ولا عن الضفادع ولا عن أي شيء، ولا عن دم الحيض ولا عن أي شيء، بل تجعل هذه الآيات في الماء ويغتسل بها المريض فيذهب ذلك السحر. وهكذا غيرنا كل الطريقة، طريقة الرموز. أما بالنسبة للسنة وبالنسبة للحجامة فهذا لا يتغير. أما بالنسبة للرموز فتركنا يعني استعمال العقد والصورة والدم وتراب المقبرة والشجرة وكل شيء، وعوضناه بالآيات. فبدأنا في أول ما بدأنا ب25 آية ل25 نوع من السحر، ثم زدنا ووصلنا إلى 45 آية ل45 نوع من السحر. فعلينا الآن في مرحلة أولى أن نعرف السحر، أن نعين نستنبط السحر من أعراض المريض، من أعراضه الأربعة: التعطيلات، مشاكل صحية، حالات نفسية غير عادية، ومنامات. من هذه الأعراض يتبين السحر الذي عنده. إذا كان في الجسم نعمل حجامة، إذا كان مأكول نستعمل السنة، ثم لكل أنواع الرموز نستعمل آيات. فبعد أن نعمل قائمة الأسحار التي عملت
أو نظن أنها عملت للمريض، وكل نوع يعني كأنه مجموعة أنواع، لأن كما أخبرتكم مثلا في سحر القبور فيه عدة كيفيات حتى يعمل سحر القبور. المهم هو شيء متعلق بالموت، وسنستعمل تلك الآية التي تذكر الموت. وهكذا ف45 آية. فأول شيء نشخص الأسحار، ثم نأخذ الآيات لكل نوع من السحر، وإما نقرأها على ماء المريض إذا كنت أنت كراقي أو أنت كمريض، تأخذ الماء وتقرأ عليه الرقية، ثم تضيف كل الآيات المتعلقة بحالتك 11 مرة في القراءة، أو تكتبها كل واحدة مرة واحدة، كل واحدة مرة تكتبها، وبحبر يعني يمحى، وبحبر كذلك طبيعي لأن بعضه سيشرب، يعني بملون غذائي أو بالزعفران أو بالسمق الذي يكتبون به ألواح القرآن. المهم يعني حبر يعني يمحى، قابل للمحو، وكذلك قابل للاستهلاك، يعني يكون شيء طبيعي غير كيميائي أحسن. فنكتب هذه الآيات ونمحوها في الماء، بعدين يستعملها المريض للغسل والشرب. فالقراءة يمكن أن يقرأ الإنسان على 200 لتر. ذكرت هذا لماذا؟ لأن القراءة قد تطول، خاصة إذا كنت تقرأ 11 مرة، فربما تعالج وتعالج وتعالج، ربما تكون عائلة أسرة فيها عدد من المرضى، فما دمت تقرأ الأفضل أن تقرأ على أكثر ما يمكن من كمية الماء. وكذلك المحو يمكن أن تمحو يعني هذه الورقة في 200 لتر من الماء. فإما تقرأ 11 مرة أو تكتب مرة وتمحى في الماء. ومع تطور الزمن والتكنولوجيا، بالنسبة للكتابة، مع تطور الزمن والتكنولوجيا صرنا نطبعها بالمطبعة، بآلة الطبع، بالحبر، بالملون الغذائي. يعني إذا عندك يعني آلة طبع وهي تستعمل الحبر، ليس تستعمل الغبار ولكن تستعمل الحبر، فلما ينتهي تفرغ يعني من الحبر، فتجعل فيها، تأخذ إبرة الطبيب من الصيدلية، وتعمل فيه الحبر الملون الغذائي. يعني تمشي إلى عند المتجر، إلى السوبر ماركت، المتجر الكبير، وفي مكان صنع الحلويات، فستجد الملون الأحمر والأزرق والأخضر والأصفر للتلوين يعني الحلويات، فتجعله في الإبرة وتجعله في المطبعة، فتطبع به أوراق القرآن. فمع التطور يعني التكنولوجيا، صرنا نطبع في ورقة واحدة كل 45 آية من الآيات الرموز، إضافة إلى الآيات الأساسية في الرقية، وهي الفاتحة، آية الكرسي، الإخلاص، الفلق، الناس، ثم آيات موسى عليه السلام مع سحرة فرعون في سورة الأعراف من 117 إلى 122، وسورة يونس 81 و 82، وسورة طه من 68 إلى 70. فكلها في ورقة واحدة، فهذه يمكن أن تمحى في 200 لتر من الماء، فيستعملها المرضى. وهو طبعا أسهل، لأن قبل ذلك كنا نشتري الماء أو نشتري الأواني ونملأها بالماء، ثم كل مريض يمشي بكمية من الماء، فصار كل واحد يمشي بورقة بس. ويمكن تأخذ طبعا هذه الورقة على موقعي، ولما تأخذ المطبعة وتغير، تعمل فيها الملون الغذائي، فإذا طبعت الأوراق فاطبع حتى تفرغ المطبعة، حتى تفرغ، وإلا يعني ستخرب،
والله أعلم، وإلا ستخرب. لماذا؟ لأن هذا الملون الغذائي هو لا يتلائم أصلا مع الآلة، مع آلة الطبع، لأن الحبر الذي فيها حبر محدود، يعني لابد له أن يجف بسرعة معينة، وأن تكون فيه سيولة معينة، فيه خاصيات يعني معينة. أما فإذا بقي هذا الملون الغذائي في داخل الآلة فإنه سيخربها، فتجعل فيها يعني بالإبرة تطبع من الأوراق القرآن حتى ينتهي الحبر من الآلة، فتبقى فارغة بإذن الله تبارك وتعالى. ولما تحتاج أن تطبع كمية أخرى من الأوراق فتعمل من جديد وتطبع من جديد. ويعني الآن هذه الطريقة يعني ما شاء الله تعين، ولكن يعني أنا تساءلت، بقيت سنوات متردد في استعمال المطبعة. لماذا؟ لأن قراءة القرآن بنفسك فيه تعب واجتهاد وتوجه إلى الله تبارك وتعالى، وكذلك كتابة القرآن بيدك فيه تعب ووقت واجتهاد وتوجه إلى الله تبارك وتعالى. أما الآلة فليس فيها نية وليس فيها تقوى وليس فيها تعب، فهل يعوض؟ هل يستوي مع القرآن الذي يكتب باليد والذي يقرأ بالفم؟ ولهذا كنت متردد سنوات قبل أن أستعمل هذه الطريقة، حتى يعني لا يتضرر المرضى وحتى لا أخاطر بصحة المرضى. ثم تفكرت أن القرآن بنفسه الذي نستعمله الآن وهو مطبوع، فأصلا في أول الزمان كان مخطوط، كان مكتوبا بخط اليد، وجاء الوقت وصارت الطباعة، فالآن ما تبقى مخطوطات، كله صار مطبوع. فهذا القرآن لما صار مطبوعا كما نعرفه جميعا منذ ولدنا ولم نجد المخطوطات بل وجدنا القرآن مطبوع، هل نقصت قيمته وحرمته حين يطبع بالآلة عما كان عليه وهو يكتب بخط اليد؟ لا، بقيت حرمة القرآن، فلا يستطيع أحد أن يقول لا هذا مطبعة فقط، هذا ليس قرآن باليد، فليس مشكل أن يدخل المرحاض أو هكذا. لا، نفس الحرمة ونفس القرآن هو قرآن وإن كان مطبوع بالآلة. فهذا الذي يعني جعلني أقتنع وأطمئن أننا نطبع القرآن بالآلة، والقرآن هو القرآن بالآلة أو مطبوع باليد، هو نفس القرآن ونفس الحرمة وسيكون نفس الشفاء. ولكن إخواني، ما هي الفوائد والنقائص مقارنة باستعمال الرموز؟ كنا نستعمل الرموز، فهذه الرموز كانت تمشي مباشرة وبدون صعوبة. فأول صعوبة أن نجد الآية المناسبة لكل رمز، فيعني ليس كل آية أي آية يعني ستمشي، فنحاول حتى نجد الآيات، فهذه أول صعوبة. الصعوبة الثانية هي كم نحتاج من مقدار القراءة، إذا كان القراءة أو الكتابة. رأيتم؟ لأن إذا كان السحر في الشجرة وترمي الماء على الشجرة خلاص، يعني ليس فيه كمية، يعني مدة الغسل 12 يوم وأنت ترمي على الشجرة، انتهى الأمر. يعني أما تقرأ كم ستقرأ وتكتب كم ستكتب، ففيه سؤال، ففيه متى يكون كافي ومتى يكون غير كافي. ولهذا وجدنا لبعض الأسحار، يعني بعض الأسحار ستمشي وبعضها لا تمشي لأنها قوية وعملت عدة مرات، وربما كذلك لضعف الإنسان، لأن المريض إذا كان إيمانه ضعيف واستقامته على الدين ضعيفة، وإذا كان يتعاطى المعاصي، وكذلك إذا كانت شخصيته ضعيفة، يعني فيه الخوف وفيه الشك وهو ليس يعني ضعيف الشخصية في نفسه، فهذا كله يضعف العلاج فيحتاج إلى تقوية العلاج. فليس الإشكال، ولكن الناتج أن هذا العلاج بالآيات المطبوعة ممتاز، ولكن يحتاج إلى تقوية في بعض الأوقات.
لتكميل ضعف الإنسان وضعف القراءة. فمن تقويته أن لما نقول للمريض أن يجعل الورقة في الماء، فنطلب منه كذلك أن يقرأ على الماء، نطلب منهم كذلك أن يقرأ على الماء ولا يعتمد فقط على الورقة. وهذا مهم حتى يشارك المريض ويقرأ، وهذه القراءة ستزيد قوة القرآن في الماء، وكلما تقرأ أكثر فطبعا كلما تزداد القراءة تزداد قوة القرآن. فليس فيه حد، يعني يمكن تقرأ آية الكرسي 100 مرة أو 1000 مرة، كله سيقوي معناها سيقوي قوة القرآن وقوة العلاج. فنأمر المريض أن يقرأ الآيات الأساسية في الرقية، هي كما قلت الفاتحة، آية الكرسي، الإخلاص، الفلق، الناس، وثلاث آيات موسى عليه السلام مع سحرة فرعون في سورة الأعراف 117 122، وسورة يونس 81 82، وسورة طه 68 70. يقرأها 11 مرة على الماء إضافة إلى الورقة، حتى يعني نكمل قوة يعني الكتابة مع قوة القراءة، وحتى كذلك يشارك المريض ويشعر بالمسؤولية ويجتهد كذلك يعني في القراءة. ثم بعد هذا كذلك يمكن أن نقوي بعض الأسحار العاتية التي تصعب، ونحن نرى بالتجربة أنها يعني تحتاج وقت وتكرار العلاج لذهابها. فحتى نربح الوقت وحتى ننقص من طول العلاج، فنزيد في الآيات في هذا الماء حتى يتقوى العلاج ونصل إلى النتيجة في أسرع وقت. لأن الوقت إخواني، الناس المرضى الذين يأتون قضوا وقت وتعذبوا، وإذا يحتاج أن يأتي مرة ويأتي مرة ويأتي مرة وكل مرة يتحسن قليلا، فربما تنقص همته وعزيمته فيتكاسل ويترك. وبعض الناس يعني كذلك يعني من أول مرة إذا ما وجد الفائدة فيترك. ونحن على كل حال واجبنا أن نقوم بأقصى ما نستطيع حتى يستفيد المرضى ويشفوا بإذن الله تبارك وتعالى، طبعا في إطار الإسلام والحلال، وإلا يعني ليس فائدة في شغلنا أصلا إذا ذهبنا إلى ما ينافي الدين لعلاج الناس. ولهذا بعض الأسحار وبعض الحالات تحتاج إلى التقوية، فسنعود إليها إن شاء الله في الحلقة القادمة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.